السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو موجه للحريفيه اللي تيزاولوا المهنة بحالنا. نشارك معكم الطريقة كيفاش كتعمروا l'arbre ديال ال rideau، اسهل طريقه واحسن طريقه. اول حاجة كنبدا بها هي كنحط واحد جوج type carré rectangle ولا type carré اللي كنحطو فوق rideau، كنريقل البوبينات ديالي تندخلهم في l'arbre، عاد تنسيد البوبينات تندير لهم واحد الطرف ديال fer plat تنسيديها مع دوك الريكتونغلات اللي سيديت على التريتوات. المهم تنفيكسي البوبينات ديالي على التريتوات، و l'arbre كيبقى libre كيبقى يدور. هنا جا عندي مصطفى بغى يستفزني، قال لي ما كتعرف والو غا كتخربق. انا باقي تنسيدي البوبينات ديالي تنفورسيهم من الجناب من هاد الجهة ومن هاد الجهة، ماشي soudure électrique، غير واحد 4 البوانات، جوج بوانات لتحت جوج بوانات الفوق. المهم كتسدها من جوج جوايه، كتسدها من جوج جوايه. وهنا نعم سيدي غنركب ليها ال manivelle باش ندورو، غنركب ليها واحد ال manivelle من هاد الجهة و manivelle من الجهة الاخرى، ويكونوا مقلوبين، واحد كيشوف الفوق وواحد كيشوف لتحت، ما يكونوش غاديين في جهة واحدة. هنا غنهز ال ressort ديالي باش نثقبو من الراس، تدخل تقريبا بواحد 4 سنتيم، تدير الثقبه فين يدوز ال boulon ديال 8، وهداك ال boulon هو اللي غيشد لينا في l'arbre. وراه من الجهة الاخرى دورتو بالسخون، الحريفيه راه فين طريقه كيفاش كتدور ال ressort، تسخنو بال chalumeau تدورو تضربو المنطقة تيتكاد باش يدخل لك في البوبينه. هنا عندي 4 البوبينات 4 ال ressort. صنعنا بحال الاخوان، كل واحد وطريقه كيفاش كيخدم. انا هادي كنشوفها احسن طريقه كيف باش تعمر البوبينات، ما فيهاش ال risque بزاف باش يضربك شي ressort الله يستر. كاين اللي كيعمروا بوبينه بوبينه، هذيك تتشد الوقت تتشد اليد وفيها ال risque، تدور داك ال ressort كتخاف يجيك على وجهك. اما هكا كتكون بعيد على ال ressort، تشد ال manivelle تدخلهم دقه واحدة، 4 البوبينات تتعمرهم دقه واحدة، كيكونوا عبار واحد، ماشي بحال كتعمروا بوبينه بوبينه. ضروري ما يكون عندك شوية ديال ال décalage تما. وهنايا الرسولات ديالي دخلتهم بربعه ال manivelle. دابا غنشارجي ال ressort هنا، غنشارجيه بوحدي ما نحتاج حتى واحد يعاوني. تدخلوا الرسولات كاملين بربعه، شتي الطريقة ساهله ماهله. انا دخلت الرسولات، دابا غنضربو بالمطرقه باش يدخل ال ressort يشد في البوبينه. في هاد المرحلة ضروري ماشي واحد يعاونك، شي واحد اللي يدور معاك، ومن هنا يشد لك تدير الكوبي. دابا ال ressort غنعمروه، تدورو شوية تضربو المطرقة باش ديك البلاصة فين نكودي ال ressort باش تدخل فيها وبوبينه يشد فيها مزيان. دابا غنعمروه، سير على بركة الله. صافي تتعمر ال ressort ديالك، تتوصلو حتى la fin، تتنقص ليه واحد الدورة، صافي. وهنا دابا غنبلوكي البوبينات، كل بوبينه غندير ليها الكوبي ديالها. الكوبيات كنت موجدهم قبل وحطهم، كل بوبينه حط الكوبي ديالها حداها. غنبلوكي البوبينات وغنحيد دوك المانيفيريات اللي في الجناب، هادوك مديرين غا بال boulon. صافي نحليه ال soudure ديالو، صافي الله يسخر. هذا ما كان في هذا الفيديو الاخوان، الى عجبكم ديروا like، شي subscribe، شي تعليق زوين اللي حفزنا باش نقدموا لكم دائما الجديد ان شاء الله.